شركة BYD تتربع على عرش صناعة السيارات الكهربائية في العالم، وتزيح تسلا الأمريكية بعد أن حققت شركة BYD الصينية إنجازات تاريخية في هذه الصناعة، ما دفع ألمانيا لإرسال مهندسيها إلى الصين ليتعلموا التكنولوجيات الجديدة في هذا القطاع، بعد أن تخلفت ألمانيا وكل الغرب عن الصين في هذا المجال. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو بلاس. في استعراض للقوة قامت BYD بإطلاق أكبر سفينة نقل سيارات في العالم بسعة 920 سيارة بداية سنة 2025، بعد أن بنت أسطولا ضخما يمكنها من إرسال سياراتها إلى أي نقطة في العالم بسرعة وتكاليف لا تقبل المنافسة. يأتي هذا النجاح بعد أن تجاوزت مبيعات شركة BYD الصينية حاجز 107 مليار دولار، متفوقة على تسلا التابعة لإيلون ماسك من حيث الإيرادات بفارق 10 مليار دولار. علاوة على ذلك، كشفت BYD عن تقنيات شحن ثورية للبطاريات تضيف مدى يصل إلى 250 ميلا في 5 دقائق، متجاوزة بذلك شواحن تسلا فائقة السرعة التي تستغرق ربع ساعة لإضافة مدى 200 ميل فقط. والمصائب لا تقف هنا بالنسبة لتسلا، حيث أطلقت BYD في الشهر الماضي نظام عين الله، وهو نظام متقدم للقيادة الذاتية ينافس ميزات القيادة الذاتية الكاملة من تسلا التي تبيعه بملايين الدولارات، وهو أحد أهم مصادر دخلها. ولكن المفاجأة أن BYD سمحت باستعمال نظامها الأحدث في العالم بشكل مجاني من قبل المنافسين لها، ما اعتبر حربا لتكسير العظام أدت إلى خسائر تسلا قرابة نصف قيمتها السوقية بداية هذه السنة. وهذا غيظ من فيض لدى الشركة الصينية التي ابتلعت السوق العالمي في فترة وجيزة، خاصة بعد الزلزال الذي حدث في نيويورك مؤخرا بعد عرض سيارة BYD الجديدة. فكيف وصلت BYD إلى القمة بهذه السرعة؟ ولماذا تعتبر السيارات الصينية الجديدة التي تم عرضها في نيويورك بالسيارات التي ستقضي على تسلا وتربك إيلون ماسك؟ وما هي مواصفات أضخم سفينة لنقل السيارات في العالم التابعة لBYD؟ وكيف أصبح الألمان والغربيين متخلفين حرفيا عن الصين؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلاس. ستجدون حقا معلومات صادمة للغاية تعطيكم فكرة بشكل غير مألوف في اليوتيوب عن حجم التغير الحاصل في العالم. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الضغط على زر الإعجاب حتى أعرف عددكم. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تربعت BYD سريعا على قمة سوق السيارات في الصين، وهو الأكبر والأكثر تنافسية في العالم على مستوى السيارات الكهربائية. وفي هذا العام كشفت الشركة عن منظومة جديدة تتيح شحن المركبات لمسافة 400 كيلومتر في غضون 5 دقائق فقط. وهذا التقدم في صناعة البطاريات الكهربائية نابع من اهتمام الصين بهذه الصناعة، حيث تستحوذ على 80% من سوق تصنيع البطاريات الكهربائية في العالم، انطلاقا من مرحلة الحفر في المناجم المتعلقة بالمعادن المستعملة في صناعة البطاريات سواء داخل الصين أو خارجها، وصولا إلى تركيب البطاريات داخل سياراتها. وبعد أن تفوقت BYD من حيث وقت الشحن الذي يعتبر أقصر ب3 مرات مقارنة مع تسلا، مع قطع مسافة أزيد تقدر ب150 كيلومترا في كل شحنة، سيؤدي هذا إلى اتساع الهوة بين الصين وأمريكا في هذه الصناعة، وليس فقط بين BYD وتسلا. كما أدى إدخال تقنيات متقدمة لمساعدة السائق فيما يتعلق بالقيادة الذاتية وركن السيارة ذاتيا وتعرفها على جميع الحواجز لتفادي الحوادث، حتى في طرازاتها الأساسية منخفضة التكلفة، إلى جعل إصدارات تسلا
الأقل تكلفة بدون قيمة حرفيا، لأنها أقل من حيث القدرة على قطع مسافات طويلة في كل شحنة، إضافة إلى وقت الشحن الذي يقدر بأعلى ب3 أضعاف مقارنة مع BYD، مع مواصفات تقليدية لا تحتوي على أي تكنولوجيات متقدمة سواء في القيادة الذاتية أو المستشعرات وغيره من الأمور البرمجية، مع ارتفاع أسعار سيارات تسلا مقارنة مع السيارات الصينية. بالتالي هذا الأداء اللافت لشركة BYD رفع أسهم الشركة إلى مستويات قياسية، حيث قفزت أسهمها المدرجة في بورصة هونغ كونغ بنحو 51% منذ بداية 2025، وهذا أقل ما يقال عنه بأنه صعود صاروخي، لأنه في 4 أشهر فقط الماضية زادت قيمة الشركة الصينية نصف قيمتها السوقية، وهذا يعود بشكل أساسي للتقنيات العالية التي تحتويها سياراتها التي لا يملكها منافسيها مقارنة مع سعرها، إضافة إلى سماحها باستعمال نظامها الذاتي للقيادة الذي يعتبر الأفضل في السوق العالمية، وذلك بشكل مجاني لكل منافسيها. مع العلم تسلا لديها نظام مشابه ولكن أقل من حيث المواصفات، وتبيعه $9,000 لكل سيارة تستعمل نظامها من الماركات المنافسة الأخرى، مع فرض رسوم شهرية تصل إلى $80 شهريا لقاء عمل هذا البرنامج. وBYD كان بإمكانها بيع نظامها المتطور والأحدث في السوق وجني مليارات الدولارات، بل فضلت إتاحته بالمجان لكل منافسيها. وهذا يذكرنا بتطبيق ديبسيك الصيني المتخصص في الذكاء الاصطناعي، والذي حطم تطبيق ChatGPT المدفوع بعد أن أطلقت الشركة الصينية هذا التطبيق بالمجان مع فتح مصادر البحث فيه، ما أدى إلى انهيار في أسواق التكنولوجيا الأمريكية، حيث أقر الخبراء بخسارة أكثر من $1 تريليون في الأسبوع الأول من إطلاق التطبيق، والذي قدم نفس الخدمات التي يقدمها تطبيق ChatGPT المدفوع. وBYD تفعل نفس الأمر مع تسلا، وأول شيء هو تقليص مداخيل منافستها الأمريكية حتى لو كان ذلك على حساب مداخيلها. ثاني مسألة هي جعل كل المنافسين لBYD يستعملون نظامها، ما يعني أنهم لن ينفقوا مزيدا من الأموال في تطوير برامج منافسة لنظام القيادة الذاتي لBYD، وبهذا تكتسح الشركة الصينية السوق ويمكنها جمع المعلومات عن كل الشركات المنافسة لها عبر هذا النظام حتى تعرف عيوبهم والمشاكل التي تعترضهم، فهي لديها القدرة للوصول إلى كل معلومات السيارة. إضافة إلى كل هذه المزايا، سوف يتطور نظام القيادة الصيني بوتيرة أسرع، لأنه سيكون مجربا أكثر، وهذا سيوسع الهوة بين الصين وبقية منافسيها، لأن أنظمتها مجربة أكثر في الواقع وتمتلك معلومات ضخمة. وكما سبق وقلنا، فلقد أعلنت شركة BYD عن مبيعات بقيمة $107 مليار أمريكي في سنة 2024 بزيادة قدرها 29% عن العام السابق، وذلك بتسليم 4.27 مليون سيارة بما في ذلك السيارات الهجينة. وبالمقارنة بلغت إيرادات تسلا لعام 2024 حوالي $97.7 مليار، حيث سلمت 1.79 مليون سيارة تعمل بالبطاريات، وقد انخفضت تسليماتها السنوية لأول مرة في العام الماضي بنسبة 1.1%. بالتالي نلاحظ أن شركة BYD تعمل في تصنيع السيارات الكهربائية والهجينة والتقليدية، لهذا حققت مبيعات بأكثر من 4 مليون سيارة، بينما تسلا لا تعمل إلا في مجال السيارات الكهربائية، في حين أن سيارة BYD من السيارات الكهربائية التي تعمل بالبطاريات والبالغة 1.76 مليون سيارة كانت أقل بقليل من سيارات تسلا، إلا أن المستثمرين والمحللين متفائلون بإمكانيات BYD في ظل توسعها الخارجي
وقد سلمت معظم شحناتها إلى العملاء المحليين، بينما صدرت 10% فقط من سياراتها إلى الخارج. ويتوقع من BYD بيع ما بين 5 إلى 6 مليون سيارة خلال عام 2025، وقد بدأت العام بقوة إذ قفزت مبيعاتها في أول شهرين بنسبة 93% على أساس سنوي لتصل إلى أكثر من 600 ألف وحدة. ولكن تجدر الإشارة أن هنالك ناحية تتفوق فيها تسلا بوضوح، وهي القيمة السوقية. فشركة صناعة السيارات الأمريكية تبلغ قيمتها نحو 800 مليار دولار رغم التراجع الحاد في سعر سهمها الذي هبط بنسبة 38% منذ بداية العام. أما القيمة السوقية لBYD فتبلغ 157 مليار دولار، ولكن وتيرة صعود الشركة الصينية واضحة، حيث زادت أكثر من 40 مليار دولار من قيمتها السوقية في ال4 أشهر الماضية فقط. وهذا الصعود الصاروخي لBYD كان له أثر واضح على تسلا، حيث تتراجع مركبة تسلا في الصين، حيث انخفضت ل5 شهر على التوالي على أساس سنوي، بينما تحقق BYD مكاسب متواصلة إذ تهيمن على نحو 15% من السوق الصينية، ليس فقط في فئة المركبات الجديدة بل بين جميع أنواع سيارات الركاب. ورغم أنها لا تبيع سيارات الركاب في أمريكا حاليا بسبب الرسوم الجمركية المرتفعة على السيارات المصنوعة في الصين، فإن BYD حققت اختراقا قويا في الأسواق الأوروبية وعدد من دول آسيا مثل سنغافورة وتايلاند، إضافة إلى دولة أستراليا. وللأمانة لم تبدأ شركة BYD التي تأسست في سنة 1995 بتصنيع السيارات، بل كانت في البداية شركة متخصصة في صناعة البطاريات، وهو ما رسخ أسس الشركة ومهد لها الطريق للنجاح حسب قول وانغ، حيث قال في مقابلة مع تينسانت أن مشكلة البطاريات هي العائق الأكبر أمام السيارات الكهربائية، فإذا أتقنت تكنولوجيا البطاريات أو توقعت بدقة توجهاتها المستقبلية فأنت تحدد المسار الاستراتيجي لصناعة السيارات الكهربائية بأكملها في العالم. مثل ستيف جوبز مؤسس شركة آبل وإيلون ماسك الرئيس التنفيذي لشركة تسلا، كان وانغ الذي درس الكيمياء المعدنية مهووسا بالتفاصيل الهندسية ولا يزال كذلك حتى اليوم، حيث صرح في مقابلة مع تينسانت أخرى بأنه يقضي ما بين 60% إلى 70% من وقته في دراسة التكنولوجيا والباقي فقط في الإدارة لشركته. ومن بين الابتكارات التي نتجت عن تركيز BYD على التكنولوجيا في مجال بطاريات الشفرة، وهي بطاريات فوسفات الحديد الليثيوم التي كانت رائدة في إنتاجها في عام 2020. وقالت الشركة إن الشكل الفريد يسمح لها بتعظيم استخدام المساحة المتاحة في حزمة البطاريات مع تقليل فرص اندلاع حريق في حالة تلفها. بالإضافة إلى البطاريات، تصنع BYD نسبة كبيرة من مكوناتها الداخلية معتمدة بشكل أقل على الموردين الخارجيين مقارنة بصانعي السيارات الآخرين، ويمكنها هذا التكامل الرأسي من توسيع إنتاجها بسهولة أكبر وخفض التكاليف بشكل ملحوظ وفقا للي. كما صنعت شركة BYD التاريخ بعد الإعلان عن بناء مصنع جديد للسيارات على مساحة تقترب من 50 ميلا مربعا بقدرة إنتاجية تصل إلى 1,000,000 سيارة سنوية لهذا المصنع لوحده. كما أعلن عملاق السيارات الكهربائية الصيني BYD والشركة المتخصصة في تقنيات الطائرات المسيرة DJI التي تسيطر على 80% من مبيعات المسيرات المدنية حول العالم عن إطلاق نظام لاين يونغ للطائرات المسيرة داخل المركبات، ما يمنح السائقين القدرة على تحويل كل رحلة إلى تجربة سينمائية متكاملة. ويحمل اسم لينغ يانغ معنى الطائرة الروحية، حيث يدمج حظيرة صغيرة للطائرات المسيرة داخل سقف مركبة BYD الكهربائية
والتي يجعلها تنفتح بلمسة زر على شاشة السيارة لتطلق طائرة مسيرة مستعدة لتوثيق رحلتك من زوايا جوية مدهشة. وتشتهر شركة BYD أيضا باستراتيجية التسعير العدوانية وسط حرب الأسعار المستمرة في الصين، ولا تتردد في طلب الخصومات من مورديها. وفي إنجاز استثنائي يعكس التحولات العميقة في خريطة صناعة السيارات العالمية، دخلت شركة BYD الصينية التاريخ عبر سياراتها الكهربائية الصغيرة سيغال، التي أصبحت أول سيارة صينية تفوز بجائزة أفضل سيارة في العالم خلال معرض نيويورك الدولي للسيارات، لتسلط الضوء على الصعود السريع للصناعة الصينية في مجال التنقل المستدام. كما تتميز سيغال بتصميمها المستوحى من فلسفة جماليات المحيط الذي يجمع بين البساطة والحداثة والوظائف الذكية. وقد لاقت السيارة إقبالا واسعا منذ إطلاقها في عام 2023 لتسجل مبيعات تجاوزت 500,000 وحدة بحلول يوليو 2024، وتصبح الأسرع مبيعا ضمن فئة السيارات الكهربائية الصغيرة في السوق الصيني. وقد أبهرت لجنة التحكيم المؤلفة من 96 خبيرا عالميا في جوائز السيارات العالمية بفضل أدائها العملي في المدن وسعرها التنافسي الذي يبدأ من نحو $9,540 ومدى سير يصل إلى 252 ميلا حسب سعة البطارية. وتشمل مواصفاتها الشحن السريع، شاشة معلومات بحجم 12.8 بوصة، ومقاعد أمامية مدفأة، ما يجعلها خيارا جذابا لفئة واسعة من المستهلكين. ويمثل تتويج سيغال بجائزة أفضل سيارة في العالم لحظة مفصلية في مسار BYD، كما يعكس التحول المتسارع في موقع الصين داخل سوق السيارات العالمي من مقلد إلى مبتكر ينافس على القمة. وقد وصفت تسلا لنائب الرئيس التنفيذي لشركة BYD هذا الإنجاز بأنه تأكيد على التزام الشركة بتقديم تقنيات نظيفة وخدمة عملاء متميزة على مستوى العالم. ومع تنامي الطلب العالمي على وسائل النقل الكهربائية، تثبت BYD أنها ليست مجرد منافس جديد، بل لاعب رئيسي يعيد رسم ملامح مستقبل السيارات، حيث تنتشر سيارة BYD اليوم في أكثر من 70 دولة ومنطقة، وتباع في أكثر من 400 مدينة حول العالم، ما يعكس طموح الشركة لتكون في طليعة التحول العالمي نحو التنقل الأخضر. وهذا التحول الجيوستراتيجي في صناعة السيارات الكهربائية جعل جل دول العالم تتخلف عن الصين. ففي هذا السياق يقول فرديناند دودنوفير مدير معهد CR في بوخام بألمانيا: أعتقد أن الأمر سيستغرق عدة سنوات، ربما 3 أو 4 سنوات، لتغير هذا الوضع، ويجب على الألمان والأوروبيين عموما الذهاب إلى الصين والتعلم من الصينيين، فالأمور على المحك، حيث أن هنالك خطرا يتمثل في إمكانية إنهار بعض الفاعلين الأوروبيين في السوق جراء التطور الصيني. وهذا ما فعلته شركة مرسيدس، والتي أرسلت بعثة كاملة إلى الصين لنقل تكنولوجيا البرمجيات وأنظمة القيادة التي طورها الصينيون رغم صعوبة تقبل هذا على الغربيين، فهم طوال قرنين لم يجلسوا مثل الطلاب ليتعلموا أمام أسيادهم الصينيين. وهذا دليل على أن الصين قلبت الطاولة على الغربيين عموما. فبعد أن كان الأوروبيون وحتى الأمريكيون يشتكون من الشركات الصينية التي تقلد منتجاتهم بشكل سيء والتي عادة تقدم منتجات ذات جودة رديئة، أصبحت الصين تخاف على نقل تكنولوجياتها المتقدمة لأمريكا، فهي أجلت بناء مصنع ضخم لها في المكسيك خوفا من تسرب أسرارها التكنولوجية لأمريكا. هل تصدقون هذا؟ والتي حرفيا أصبحت متأخرة عن الصين، ولهذا قامت بفرض رسوم جمركية ضخمة على السيارات الكهربائية الصينية لأنها لا تستطيع منافستها.
وهذا ما سيجعل الشركات الأمريكية تتخلف أكثر عن الشركات الصينية بسبب الحمائية المفرطة لأمريكا التي لم تختر طريق الأوروبيين الذين طأطأوا الرؤوس وذهبوا إلى الصين ليتعلموا من الخبراء والمهندسين الصينيين الذين قادوا هذه الثورة التكنولوجية وتمكنوا من فك كل المشاكل المتعلقة بالتصنيع والنقل والتسويق. وأبرز مثال على تغول شركة BYD هو إطلاقها سفينة جديدة تحمل اسم BYD شينزان، وهي أكبر سفينة نقل سيارات في العالم بسعة 9200 سيارة، والتي أنجزت وأطلقت رسمياً من ميناء يانغ تشو في الصين بطول 219 متر وعرض 38 متر، وتعد أول سفينة تعتمد على بطاريات BYD بوكس الثابتة لتقليل استهلاك الوقود أثناء الرسو أو في المناطق ذات الانبعاثات المنخفضة. وكانت BYD قد أطلقت سفينة BYD Explorer في يناير 2024، كما أطلقت BYD شانغزو في ديسمبر 2024، وأبحرت إلى أوروبا محملة ب5000 سيارة كهربائية، إضافة إلى BYD هيفاي وهي سفينة نقل سيارة أخرى بسعة 7000 سيارة دخلت الخدمة الأسبوع الماضي. وبهذا يسير مخطط BYD لتشغيل أسطول يتألف من 8 سفن بحلول أوائل عام 2026 على المسار الصحيح لتسهيل عمليات تحميل وتفريغ المركبات بدون الحاجة إلى معدات خارجية. وكانت هذه الشركة الصينية قد تعلمت الدرس من أزمة كورونا والتي عرقلت شبكة النقل العالمي ورفعت أسعار الشحن والتأمين، وهذا ما جعل سيارة BYD تصل إلى أكثر من 80 دولة في هذه السنة، وما زال الأخطبوط الصيني يريد التوسع أكثر فأكثر. فهل تعتقدون أن BYD ستواصل تعميق الهوة بينها وبين أقرب منافسيها، أم أن العقوبات الأوروبية والأمريكية الأخيرة ورفع قيمة الأداءات الجمركية على منتجاتها سيؤدي إلى تراجع شركة BYD في العالم مثل ما حدث مع شركة هواوي في سنة 2018؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلس.